أعزائي المستمعين، وصلنا إلى المحطة الثالثة لبرنامج هنا عمان، ويسعدنا استضافة أديبة وقامة أردنية الدكتورة سناء الشعلان للحديث عن إصدارات عدة في وقت واحد، وهي معنا عبر هاتف هنا عمان. مساء الخير دكتورة. مساء الخير أستاذ خالد، ومساء الوطن الجميل. يعطيك العافية. لكن بداية، ماذا عن السيرة الذاتية للدكتورة سناء الشعلان؟ تفضلي. والله يعني نحن سعيدة جدا بما أنجزنا. طبعا أنا أقول دائما وليس سناء، لأنه عادة المنجز الإبداعي ليس فقط المبدع. نعم. هناك مؤسسة رافعة، هناك إنجاز، هناك ناشر جيد، هناك إعلام جيد، هناك متلقي جيد. فكلنا أعتقد أننا يعني أنجزنا شيء جميل. أنا أعتز بما أنجزته من منجز إبداعي ونقدي وللأطفال وكتابات سيناريو، وأخيرا الحمد لله هذا الجديد، وهو إصدار 3 روايات في دفعة واحدة عن نعم. مركز التنوير. إذن السؤال الأول، لماذا 3 روايات دفعة واحدة؟ الحقيقة هي 3 روايات طبعا ليست يعني بطبعتها الأولى، بمعنى أنها امتدت عبر سنوات، يعني صدرت نعم. بامتداد من 2012 للآن. نعم. وفي طبعات أكثر من طبعة، ولكن مركز التنوير في عقد اتفقنا به قرر أن ينتج كل منجز في حول 70 منجز وما أنجز عنه. يعني هناك مراحل كبيرة حقيقة، العمل عملاق. في الدفعة الأولى كانت أدركها النسيان في طبعتها الثانية رواية، وأعشقني في طبعتها الخامسة، وسقوط في شمس في طبعتها الثالثة دفعة واحدة. نعم، ما شاء الله، مبارك يعني التجديد والجديد أيضا. وهذه الروايات خرجت تحمل اسم جديد أدبي للدكتورة سناء، وهو بنت نعيمة. ما نعم. سبب اختيار هذا الاسم الأدبي الجديد؟ لا شك أن المعظم يعرف أن والدتي في شهر 9 انتقلت إلى رحمة الله تعالى بعد رحمة الله عليها. الله يرحمه. والجميع في المشهد الثقافي والأكاديمي يكاد يعرفها على الإطلاق، يعني تكاد تكون أشهر مبدع على مستوى العالم، لأنها كانت رفيقتي الدائمة. ولذلك بعد موتها ورحيلها وجدت أن اسمها بدأ يخفت ويختفي. ويكفي أن يقولون والدة الدكتورة سناء وينسون منجزها وتعبها وما قدمته للتضحيات لي شخصيا. نعم. لذلك وجدت أن أقل عرفان أقدمه للمرأة التي بنتني وصنعتني وكانت خلفي حتى أصبحت بهذه القائمة أمي. لذلك رأيت أنه من الغدر أن يذكر اسمي ولا يكون مقرونا في أمي، فقررت أن يكون بعد الآن الله. اسمي دائما هو سناء بنت نعيمة. يعني هذا شيء رائع وعرفان بالجميل، وأكيد بر للوالدين. وهل تنصحين يعني فعلا بهذه هذا المشروع الجميل، يعني الإقران من دعمني واحتضنني، أن يقترن اسمه بي للأبد والنهاية؟ والله أنا أرى أنه هذا أقل ما يمكن أن نفعله للذين صنعونا ودعمونا وأعطونا. والدتي يعني كانت كاتبة ومثقفة، وكثير من منجزها الثقافي الحقيقة ألغته لأجلي، يعني كانت جيرته لأجلي، وكانت دائما كل ما أسألها متى ستنشرين تقول لي بعد أن تفعلي كذا، بعد أن تنشري كذا، بعد أن تفوزي بكذا. وبقيت تسوف حتى انتهى عمرها. إذن هي يعني جيرت كل شيء لحساب الشخص، فليس من العدل أن لا يعرفها الناس ويعرفها. ما شاء الله عليك. وجدت أن كل مرة سيذكر فيها اسمي دون أمي هو غدر في أمي وخيانة لأمي. نعم، دمت وفية يعني دائما دكتورة. وننتقل إلى السؤال التالي، يعني المبدع المحلي على المستوى المحلي له جمهور ومحبين، ولكن ماذا عن المستوى العربي والعالمي؟ الحقيقة يعني المستوى العربي والعالمي مستوى ليس سهل، لأنه عندك منافسين كثر، وأيضا ليس عندك روافع. يعني أحيانا عندنا من الكتاب الأردنيين والكاتبات أنا شخصيا أقول أنهم يستحقون العالمية، لكن ما قعد بهم دون العالمية هو الترجمات والحمل الخارجي لم يكن موجود. نعم. فبقيوا محليين. المحلية لا تعني أنك قليل، لكن لا يكفي للمبدع. يعني حرام أن يبقى المبدع الذي قادر أن يكون على مستوى عالمي أن يبقى فقط عالمي. لذلك كانت يعني هذه المشاريع الجديدة بما فيها أعمالي مع التنوير، لأن الرافع العالمي جدا مهم الحقيقة. والأدباء الذين وصلوا إلى العالمية هم أناس يعني بدأوا من المحلية، بل بالإغراق بالمحلية وانطلقوا للعالمية. جميل. والعالمية تعني الترجمة أو لغات جديدة، يعني هل الترجمة هي يعني مشروع قادم لدى الدكتورة سناء؟
أو بنت نعيمة؟ نعم، بنت نعيمة، أشكرك. نعم. نعم. أعتقد يعني أولا العقد بيننا وبين مركز تنوير، نعم سيكون هناك ترجمات إلى أكثر من لغة منها الفنلندية بالنسبة للتنوير. بالنسبة لمشاريع الأخرى فهناك فعلا يعني ترجمات كثيرة موجودة ومبسوطة. يعني كان آخرها ترجمة رواياتي إلى الفرنسية، قام فيها المبدع والأديب المغربي الفرنكفوني الأستاذ محمد الطاهري. وهناك ترجمات كثيرة موجودة للإنجليزية وأكثر من لهجة ولغة من الهندية، الباكستانية، اللغات المحلية في إفريقيا، اللغات العالمية من إيطالية وروسية. يعني أعمالي الحمد لله ترجمت لكثير من اللغات، وربما هذا أهم حامل لتقديمي عالميا، يعني لأن دون ترجمة يبقى المبدع محصورا في منطقته الضيقة وهي غير كافية. مهما كنت محليا لك حضور فهو غير كافي. طيب غير كافي. برأيك ما الذي يثير فضول القارئ الأجنبي تجاه مجتمعنا الشرقي أو حياتنا الشرقية أو رواياتنا وأدبنا؟ أول شيء يبحث عنه يعني القارئ هو الفضول، عنده فضول أكثر مما نتخيل. يعني ليس زمان ومكان؟ لا، منجز وفكرة. يعني هذا أكثر ما يقلقه. والحقيقة نحن دائما نعتقد أنه مع زمن العولمة والإلكترونيات أن العالم أصبح قرية مفتوحة. نعم. هو أصبح قرية مفتوحة بالتواصل صح، لكن لا زال الكثيرون لا يعرفون عن بعض. يعني أنا شخصيا كنت في بعض الندوات في أمريكا بكاليفورنيا، أول سؤال سألوني إياه كيف جئتي؟ يعني تخيل إني جئت على جمل، يعني تخيل. وهؤلاء كانوا طلبة دراسات عليا في أهم جامعة وهي جامعة كاليفورنيا. فنحن نعتقد أن الآخر يعرفنا كثيرا، لكن الحق عليهم يعني مش علينا يعني. يعني خياله مش واسع، لا يعرف أنه هناك مطارات وطائرات. لا، في جزء علينا لأنه إحنا لم نقدم نفسنا. يعني لا يبحث عني، أنا يجب أن أقدم يعني نفسي. تقصدين أنه حتى الكاتب والأديب يجب أن يقدم الحداثة، ويجب أن يقدم نفسه بشكل عام. يعني هو يجب أن يقدم تجربته. يعني لا يجب أن نبقى في هذه المتراس خلفه أنه نحن معروفون، نحن من لا يعرفنا فقد خسر. لا، من لا يعرف هو الخاسر، لأن العالم يسير والكل يقدم منتجه. وهذه العولمة. طيب. وهذه دعينا نتوقف عند هذه الجملة الجميلة يعني اللي ذكرتيها من قليل. يعني ما الذي يجب أن نعبر عنه وأن نقدمه للعالم ليعرفوه عنا؟ يجب أن تقدم ذاتك هنا. يعني أنا دائما عندي جملة أحبها وأفلح عليها: كن أنت، قدم ما تريد. عادة الذين أخلصوا لذاتهم، يعني بمعنى خرجوا من ذاتهم، أبدعوا. لماذا؟ لأنه قدم بصمته، والبصمة هي المختلفة. كل إنسان أغرق في بصمته الشخصية استطاع أن يصل إلى الكثير. يعني نجيب محفوظ لو كتب عن مصر بشكل عام أعتقد لم ينجح. نجاحه أنه أغرق في حارته، في الشوارع التي يعيشها. وهذا شأن كثير من الكتاب الذين أغرقوا في ذاتيتهم ومحليتهم فانطلقوا منها. الآن هناك أشخاص أغرقوا أكثر من ذلك، أغرقوا بتفاصيل صغيرة نحن لا نعرفها، ولذلك قدموها بشكل. أحيانا بعضهم كتب رواية عن مرضه فقط، كل رواية عن مرضه. بعضهم كتب رواية فقط عن عودته من المعركة، من لحظة خروجه من المعركة إلى البيت، يعني هاي المسافة القصيرة. ماذا حدث في داخله. بعضهم كتب مسرحية أو رواية عن ليلة واحدة أو فيلم عن ليلة واحدة. هذه الليلة كانت محملة بالمفعول الإنساني والفعل الإنساني إلى حد مرعب بالنسبة لنا، وحد يجعلنا تصبح مخلدة. نعم. الغريب بالموضوع دكتورة أنه يعني من يمتهن مهنة أخرى يجتاز دراسات وسنوات محددة حتى يأخذ رخصة مزاولة كالدكتور كالمهندس، ولكن الكاتب كيف يأخذ هذه الرخصة؟ يأخذها بلا شك من اعتراف المبدع الجماهير به. نعم. وهناك جملة يعني تتكرر كثير عند بعض الكتاب، وهي جملة يعني أنا أعتقد أنها عنجهية وحمقاء. ماذا يقول؟ المتلقي كذبة وأنا الحقيقة. لا، المتلقي حقيقة وأنت حقيقة، لكن يجب أن تؤكد به. يعني إذا أنت كاتب ولا أحد في الكوكب يقرأ لك، يعني كيف تقرر أنك كاتب؟ إذا أنت مهجو. فلذلك الجمهور هو واحدة من أدوات الاعتراف بك. ولذلك الآخر حتى الكون موجود، ولكن لو لم تكن أنت موجود لتراه لأصبح كأنه بفعل المختفي، لأنه ليس هناك رائد.
نعم. هناك شخصيات بارزة يعني، أو هناك سمات واضحة للكتاب والأدباء. ما هي السمة الواضحة بروايات دكتورة سناء؟ الإنسان وصراعه والصدق في البوح عن صراعاته يعني. وهل تقدم دكتورة سناء حلول ومقترحات في رواياتها أم تترك القارئ محتارا؟ لا أقدم، لأنه أساسا المبدع ليس وظيفته الإصلاح، هذا ليس مصلح. يعني فقط تصليح، يعني تسليط الضوء على ظاهرة، على مكان، على زمان، وللقارئ الحرية بما يعتقد ويقرر. لكن هذا التسليط ليس مجاني، يعني بمعنى هو أيضا مقدس. لماذا؟ لأنه أنت لما تسلط على شيء مخفي وسيء وتفضحه، أنت لعبت الدور الأول في محاربته، لكن ليس بالإعلان. يعني أنت لا تعلن أنا ضد الكذب. هذه ليس خطبة جامع أو خطبة دينية. الخطبة الدينية هي بعدها الإصلاحي مباشر. نعم. الأدب لا يسمح المحمول خاص به بالمباشرة. نعم. ولو أصبح يعني إصلاحا مباشرا لا هرب منه الناس، لأنه ليس خطبة كما نقول، هو نص أنت تسلط وللآخر أن يتلقى. وليس في كل الأحوال المبدع ليس واجبه الإصلاح. هذا لا ينفي أنه ممكن أن تكون عندك فكر إصلاحي أو طيب. تجمع بين الوظيفتين. بالنسبة للإصلاح نعم، يعني الكتاب والأدباء يعني ليس لهم مثلا وجهة نظر أو موقف تجاه السوشيال ميديا وسهولة الكتابة وسهولة الادعاء بالأدب، وادعاء أنه أنا كاتب رواية وأسطر لي سطرين على الفيس أو على التواصل الاجتماعي وأصبح كاتبا. أليس هناك موقف يعني يتخذه الكتاب والأدباء الحقيقيون؟ أنا وجهة نظري أن الموقف الذي يجب أن يتخذونه المبدعون الحقيقيون هو الصمت والضحك. يعني ليس هناك جدوى من محاربة الإبداع الفيسبوكي. هذا يعني هو ساقط بطبيعة الحال، يعني هو مجرد أن يكتب وينتهي خلاص. لكن هناك أدباء استخدموه كمنصة. نعم هناك أدباء، هذا ليس خطأ، لكن غير الأدباء ليس من الجدوى أن تحاربهم. بالعكس أنت تعطيهم قيمة، أعطيهم موتا صامتا هادئا، هو يموت بطبيعة. طيب إحنا بدناش حدا يموت بصمت، إحنا بدنا ننصح الناس. يعني لو دكتورة يعني بدنا ننصح من يعشق الكتابة ويستسهل الولوج إلى الصفحات التواصل الاجتماعي نصائح، يعني كيف يطور من نفسه، كيف يقدم محتوى أنيق يليق بأفكاره بمجتمعه بمن ما هو حوله. يعني أنت أستاذ خالد سألت عن عظيم في سطور، صعب أقول لك تفاصيل، ولكن دعني أقول شيء بالنهاية. العرب قالت وأنا أحب أن أستشهد به: من أراد أن يكون شاعرا فليحفظ 1000 بيت فينساها. نعم. لماذا يحفظها؟ لكي يستدخل النظام. طب لماذا ينساها؟ لكي ينسى التقليد، يصبح له بصمة. الآن من يريد أن يكتب رواية عليه أن أقرأ 1000 رواية، من يريد أن يكتب قصة قصيرة عليه طبعا هذا مجازي الرقم، لكن طيب. العرب لما قالت حفظ نعم. لأنه أستاذي يعني الرواية ليست طبخة والإبداع ليس طبخة. ابدأ بالسلام، أكمل بموقف حار، انتهي بأزمة، ضع حوار أو 3 حوارات شجار، يخرج لك رواية. ما في هذا شكل الرواية. نعم هذا يعني أهم قاعدة في الإبداع أن لا قاعدة له. هي أهم قاعدة. نعم. بل تكاد تكون القاعدة الوحيدة. نعم. يعني ما شاء الله عليك. آلاف الروايات. نعم. تصل يعني نصيحتك أن تقرأ المزيد من الروايات حتى تصبح كاتبا. يعني حديثك ثري جدا وثمين وشيق. لكن أستاذ خالد بدي أقول ملاحظة مهمة. إحنا معنا دقيقة لا معنا دقيقة بختام الفقرة، تفضل. اقرأ 1000 رواية، لكن ليس بالضرورة تصبح روائيا، قد تصبح متلقيا فقط. يعني هذا ليس وعدا أنك ستصبح روائي. نعم. يعني كي لا يقول بعض أنا قرأت 1000 رواية ولم أصبح روائي. لماذا؟ لأنك لم تخلق لتكون روائيا. نعم. طيب تبقى معنا نصف دقيقة، فلك الحرية في ختام هذا اللقاء، تفضلي. سأختمه حقيقة بالشكر لأستاذ عباس داخل حسن، وهو رئيس المركز الثقافي الفنلندي. هذه مبادرته هي مبادرة مهمة، أتمنى وآمل أن يقوم بها كثير من المبدعون والمؤسسون في المؤسسات الثقافية الأجنبية من العرب، لكي يربطوا الشرق بالغرب ويكون هناك يعني خدمة للمبدع، لأنه ما تقوم به هذه المراكز مهم جدا. أتمنى أن يكون هناك مزيد من الشراكات مع المبدعين الأردنيين والعرب لكي يقدموا للوجه الآخر. أنا شاكر الأستاذ عباس، ولهذا هي المبادرة التي أقدرها جدا، وشاكرة بشكل خاص أنه أطلقها في ذكرى
ووفاة والدتي تخليدا لذكرها. نعم. شكرا له. دكتورة سناء بنت نعيمة، مبارك لك الاسم الجديد قبل الروايات، ونبارك لك أيضا الروايات. شكرا. أشكرك على ذوقك. يا هلا. شكرا للجميع.